الآن نمر السؤال الموالي. إذا طلبوا منا l'expression ديال le moment cinétique du point matériel M par rapport le point O en fonction de M يعني la masse ديال le point matériel V0 داك la vitesse et B. مزيان. أول حاجة نتفكروا أشنو هو le moment cinétique. هذا كيتسمى بطبيعة الحال في لو كور راكم درتوه le moment cinétique. Le moment cinétique. Le moment cinétique ديال لو بوان ماتيريال M par rapport à un point fixe غنسميها O. بطبيعة الحال O سي ان بوان فيكس ديال هاد الريفيرونسيال اللي خدامين فيه. اصلا حنا الروبير ديالنا هو او اكس اي. بطبيعة الحال ملي كنقول لك الروبير ليي ان ريفيرونسيال غاليليان دونك هاد لو بوان O سي ان بوان فيكس في لو ريفيرونسيال. صافي هو واحد لو بوان فيكس في لو ريفيرونسيال. الوغ شنو كتقول القاعدة؟ لو مومون سينيتيك ديال لو بوان M par rapport à O, لو بوان ماتيريال M. الوغ شنو كتساوي؟ بطبيعة الحال كتعرفوا القاعدة اللي فيها لو برودوي فيكتوريال، اللي فيها لو برودوي فيكتوريال. الوغ ايكال لو فيكتور او ام فيكت بي اللي هي الكونتيتي دو موفمون. شنو هي بي؟ هي لا ماس ديال لو بوان ماتيريال فوا لا فيتيس ديال لو بوان ماتيريال. هذه كتسمى هذا الفيكتور كتسمى الفيكتور quantité de mouvement. Alors, je suis quantité de mouvement, c'est mv. Donc, vect mv. Avec v, c'est la vitesse du point matériel par rapport sur référentiel. Dima, la vitesse, عندها علاقة بالréférentiel. Ce qui fait بأن حتى le moment cinétique عنده une relation مع le référentiel. Ça veut dire si je change le référentiel, alors le moment cinétique ديال لو بوان M par rapport par exemple او لا par rapport لو بوان غادي تشونجا. لان علاش؟ لان لا فيتيس غادي تشونجا. مزيان. الوغ غادي نحاولوا نحسبوا هذا. مزيان. الوغ شنو هي هنا؟ بغينا ليكسبرسيون ديالو اون فونكسيون دو ان في 0 اي بي. الوغ شنو كيساوي لو مومون سينيتيك؟ اشنو هي الفيكت يعني الفيكتور او ام؟ ديجا قلنا بان الفيكتور او ام هي ار يو ار لانها كولينيير مع يو ار. دونك ار يو ار فيكت ام. اشنو هي لا فيتيس؟ ديجا خرجنا لا فيتيس الا تفكرتوا. ديجا مونطرينا في الاول بان لا فيتيس ديال لو بوان ان باغ رابور سور ريفيرونسيال شنو كتساوي؟ كتساوي ار بوان يو ار بلس ار تيتا بوان يو تيتا. ديجا مونطريناها في الكيسيون الاولى. مزيان. الوغ شنو كتساوي هذا؟ بحال اللي غادي نديرو هذا فيكت هذا انا نكتبها R UR vect M R point UR plus صافي عاوتاني R UR vect اياش M فاش مضروبة R تيتا بوان U تيتا. أول حاجة عندنا واحد القاعدة بالنسبة لو برودوي فيكتوريال. ملي كنقول لك إي ولا متجهة عفوا فيكت واحد U فيكت U الوغ هذه كتساوي الفيكتور نول. ديما المتجهه U فيكت مع نفس المتجهه اللي هي U فكتساوي الفيكتور نول. دونك يو ار فيكت يو ار كتساوي المتجهه المنعدمه لو فيكتور نول. سكي في بان هذا لو تيرم هذا كامل شنو كيساوي لو فيكتور نول. علاش؟ باسكو يو ار فيكت يو ار كتعطينا لو فيكتور نول. الوغ شنو غادي يبقى لو مومون ديال لو بوان لو مومون ديال ان بارابور لو بوان فيكس اللي هي او شنو غادي تبقى ار يو ار فيرت ام ار تيتا بوان يو تيتا. بطبيعه الحال هذا يمكن له ديبلاصا حدا ار. دونك شنو ترجع؟ غترجع ام غترجع ار فوا ار دونك سي ار كاري تيتا بوان. وشنو غادي تبقى لنا؟ غتبقى لنا يو ار فيكت يو تيتا. ديجا قلنا حنايا لا باز ديالنا الا خدمنا في لا باز سيلندريك. شكون هي لا باز سيلندريك؟ لا باز سيلندريك هي هذه يو ار يو تيتا يو زد. هذه سميتها لا باز سيلندريك. بطبيعه الحال يو ار فيكت يو تيتا كتعطيك يو زد. ها هي يو ار فيكت يو تيتا شنو كتعطيك؟ كتعطيك الفيكتور يو زد. دابا هذه شنو كتعطيك؟ كتعطيك يو زد. علاش؟ ها هي ديروها حتى بالقاعده. هذه هي يو زد هي التسيلو. شوف معايا مزيان ندور هكا. دور من عند يو ار يو تيتا هكا. شتي؟ دونك شنو غتعطيك؟ شوفوا الصباع هذا. دونك الا دورنا هكا فغتعطيني هذه.
وهذه اصلا غتعطيني هذا المتجه، يعني هذه المتجهه اللي مرسومه الفوق هكا شنو هي هذه يعني القلم هي يو ار فيكت يو تيتا، واصلا هذه المتجهه هذه هي نفسها هذه هي يو زد، لان هذه شكون هي يو زد، دونك حتى هذه غتكون يو زد بحال بحال نفس هذا الفيكت، هذا الفيكتور هذه هي نفس هذا الفيكتور هذه صافي. سكو في بانه يو ار فيكت يو تيتا ديما غتعطينا يو زد، واخا ديبلاصا لو بوان ام، واخا تجي لو بوان ام هنا مثلا، لو بوان ام رجعت هنا غادي تكون يو ار ماشيه هكا و يو تيتا هكا، دونك يو ار فيكت يو تيتا غتعطيك هذه يو زد، لان هذه ما غاديش تشونجا، هي يو زد غتبقى هكا عندها نفس الديريكسيون ديما كتشوف الفوق. دونك يو ار فيكت يو تيتا غتعطينا يو زد، سكو في بانه لو مومون ديال لو بوان ان بارابور ا ار ام ار كاري تيتا بوان يو زد. مزيان، انا شنو بغيت اون فونكسيون دو ام تري بيان كاينه، قالت لي في 0 بي، ولكن انا شنو عندي ار و تيتا بوان. ديجا خرجنا ليكسبرسيون ديال تيتا بوان في الكيسيون اللي دازت، اشنو مونطرينا. دونك نمسح هادشي اللي هنايا، دونك نعاودو نسجلو هاد النتيجه. لو مومون ديال ان بارابور او، دونك هي ام ار كاري تيتا بوان يو زد. وديجا مونطرينا في الكيسيون اللي دازت، مونطرينا بانه دي تيتا سور دي تي اللي هي تيتا بوان واللي سميناها لا فيتيس اونغولار، هذه سميتها لقينا بانها كتساوي في 0 فوا بي سور ار كاري. دونك فقط غادي نعوض، دونك غادي نعوضو. دونك لو مومون ديال ام، لو مومون سينيتيك بارابور او، دونك كتساوي ام ار كاري. شكون هي تيتا بوان؟ دونك سي في 0 فوا بي سور ار كاري يو زد، غتمشي ار كاري مع ار كاري. دونك لو مومون دو ان بارابور او شنو كتساوي؟ ام فوا بي فوا في 0 يو زد. ودونك كما كتلاحظوا هادو هما اللي بغيتهم اون فونكسيون دو ام في 0 بي، هما ام بي في 0. الان نواصلوا مع لي كيسيون. الان اون فوا وصلت لو بوان ماتيريال، وصلت لو بوان بي يعني وصلت لهنا، اشنو دارت؟ دارت واحد لو موفمون سيركولار دو غيون بي. شوفوا معايا مزيان، المسار لا تراجيكتوار ديال لو بوان ماتيريال من ا ل بي كان ريكتيلين. اون فوا وصلت لهاد لو بوان هادي بي، دارت واحد لو موفمون سيركولار، دارت لو غيون ديال هاد لو سيركل هو بي، نفس هاد بي هادي صافي مزيان. دابا هاد النقطه ام نقولوا دارت هكا، هي مشات كدور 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 واحد شويه وصلت لهنا. ملي وصلت لهنا اشنو رسمنا؟ رسمنا لا باس بولار، لان خدامين بلي كوردوني بولار، لان ملي كتكون عندنا موفمون سيركولار فمن الافضل اننا نخدموا بلي كوردوني بولار او ليو باش نخدم بلي كوردوني مثلا كارتيزيان. الوغ فوالا، دونك دارت وصلت لو بوان ام. فين هي يو ار؟ يو ار هي اللي كتكون غاديه مع المتجهه او ام، هذه هي او، هي ام، هذه هي يو ار. بطبيعه الحال لو سونتر ديال لو سيركل هو او، هو الاصل ديال المعلم صافي مزيان. الوغ هذه هي يو ار كتشوف الفوق لان كتكون غاديه مع او ام، و يو تيتا كتكون عموديه ليها، يو تيتا كتكون عموديه ليه وماشيه في لو سونس كرواسون. فين هو لو سونس كرواسون؟ لحقاش محد ام دايره هكا، تيتا كي دايره راه غاديه وكتكبر تيتا لونغل تي تيتا. الوغ يو تيتا غاديه هكا، ديما كتكون يو تيتا ماشيه في لو سونس كرواسون ديال تيتا، وهذه يو ار. بطبيعه الحال لا فيتيس، هذه لا فيتيس. لا فيتيس ملي كتكون عندك ان موفمون سيركولير ولا كما بغات تكون، ديما كتكون لا فيتيس انستونطاني توجور طونجونت مع لا تراجيكتوار. فين هو لا تراجيكتوار؟ مانتونو لا تراجيكتوار اي سيركولير، بمعنى المسار دائري. الوغ لا فيتيس كتكون مماسه، بحال دابا مثلا لو بوان ام هي هنا، فين هي في؟ في غتكون طونجونت، هذه هي في. كانت هنا غتكون في هكا وهكذا، دونك مادام دابا راه هنايا غتكون في هكا، دونك في ماشيه في لو ميم سونس الى حطو ديال يو تي تا. مزيان، الان نجاوبو على الكيسيون الاولى، سي دوني ليكسبرسيون ديال اش؟ ديال لاكسيليراسيون ديال لو بوان ام دابا حاليا اون كوردوني بولار. مزيان، بطبيعه الحال كنعرفوا بانه ديجا خرجنا في لي كوردوني بولار، خرجنا ليكسبرسيون ديال لا فيتيس راه نفسها، لحقاش ديجا الا لاحظتوا معايا مزيان، الا قلت لك باش نلقى لاكسيليراسيون نبداو بالفيكتور بوزيسيون، سميت الفيكتور بوزيسيون هي او ام. الفيكتور بوزيسيون هذا هو المعلم، هذا هو او اكس ايغريك. ودابا عندك تراجيكتوار يعني كيدير سيركولار،
فين هي الفيكتور بوزيسيون؟ هي هذه، هي او ام، هذه هي الفيكتور بوزيسيون. بطبيعه الحال هذه يو ار. الوغ شنو كتساوي الفيكتور او ام؟ بطبيعه الحال الفيكتور او ام هذه المره شنو كتساوي؟ كتساوي كما العاده كتساوي ار يو ار. بطبيعه الحال من هنا لهنا هي ار، و ار بالنسبه لي هو الشعاع ديال الدائره. وشكون هو الشعاع ديال الدائره؟ هو بي. دونك ار هي بي، دونك او ام كتساوي بي يو ار. دونك شوفوا معايا مزيان، او ام اللي كتساوي او ام يو ار. علاش؟ لان او ام و يو ار عندهم لو ميم ديريكسيون اي ميم سونس، عندهم نفس الديريكسيون و لو ميم سونس. او ام مثلا كتشوف لهنايا حتى يو ار هانتوما كتشوفوا لو ميم سونس. وكان عندهم دو سونس اوبوزي، او ام كتشوف هكا والاخرى كتشوف هكا، عندهم ميم ديريكسيون ولكن دو سونس اوبوزي. خصك تزيد هنا واحد الموان. متفقين؟ دونك كتساوي او ام يو ار. شكون هي او ام؟ لا ديستونس من او حتى ام هي ار، هي الشعاع، هي بي. دونك كتساوي بي يو ار. دونك الا درنا لا فيتيس، شنو هي لا فيتيس؟ لا فيتيس سي لا ديريفي دو فيكتور بوزيسيون بار رابور لو طون. بطبيعه الحال فقط دائما ما شونجيناش الريفيرونسيال. الريفيرونسيال اللي كنا خدامين فيه في الاول راه مازال لو ميم ريفيرونسيال. سكيفي بانه هاد لا ديريفي سي لا ديريفي ديال لو فيكتور او ام اللي هي كتسمى فيكتور بوزيسيون بارابور لو ريفيرونسيال ار. غير حنا ما كنكتبوهاش، هو نورمالمون خصك دير بارابور ا ال، باسكو سي جو شونج لو ريفيرونسيال، مثلا الا خدمت واحد الريفيرونسيال اخر سميتو ار بريم، الوغ هاد الديريفي هذا غادي تشونجا. دونك شوف معايا مزيان، اذا ولا بد الريفيرونسيال فهو مهم. غير انا ما كتبتهاش، ولكن انت خصك تكون ديجا فاهم بانني كنقصد بانه الديريفي ديال فيكتور بوزيسيون بارابور لو طون، ولكن بارابور لو ريفيرونسيال ديتود اللي خدامين. بطبيعه الحال هاد الديريفي ديجا كنا جاوبنا عليه في السؤال الاول. في السؤال الاول ملي ديريفينا شنو عطانا؟ عطانا ار بوان يو ار زائد ار تيتا بوان يو تيتا، نفس الريزولتا نفسها. واخا تعاود تحسب هاد الديريفي هذا غادي يعطيك بحالو، غير دابا شكون هي ار؟ هي بي. يعني نورمالمون الا حسبنا هادشي شنو غادي تخرج؟ غادي بلاص ار غتكتب بي، بي بوان يو ار بلس بي تيتا بوان يو تيتا. صافي. كي دايره بي؟ بي اللي هو لو غايون ديال لو سيركل. لو غايون ديال لو سيركل راه ثابت كونستون. بما ان بي كونستونت، بويسكو بي اي كونستونت، دونك شنو كتعني؟ كتعني بان بي بوان ايكال زيرو. شنو هي بي بوان؟ سي ديريفي دو بي بارابور لو طون، هو الديريفي ديال بي بالنسبه للزمن. دونك سي زيرو باسكو بي اي كونستونت. الوغ بي بوان سي زيرو، دونك هادشي مشى. شنو بقات؟ بقات بي تيتا بوان يو تيتا. دونك هادشي اللي بقى. دابا نخرجوا ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون. بطبيعه الحال لاكسيليراسيون سي ديريفي دو لا فيتيس بارابور لو طون، ودائما كنقصدوا بها بارابور لو ريفيرونسيال ديتود. صافي، غير انا ما غاديش نكتبها دونك، ولكن راه حنا عارفينها. يلا نديرو الديريفي. دونك دي سور دي تي. شكون هي في؟ في هي بي تيتا بوان يو تيتا. مزيان. عندنا شي حاجه تقدر تخرج من هاد الديريفي شي كونستونت؟ وي بيان سور بي كي دايره بي كونستونت لانه هو الشعاع ديال لو سيركل يخرج. دونك غتبقى بي فوا الديريفي ديال تيتا بوان يو تيتا اونتر بارونتيز سور دي تي. دونك كتساوي بي ونفتح الاقواس نديرو الديريفي. دونك عندنا الضرب. شنو كتساوي؟ بحال الضرب عندك. دونك غتساوي دي تيتا بوان سور دي تيتا ياك يو تيتا بلس تيتا بوان، ياك هكا كندير تيتا بوان ديريفي ديال يو تيتا سور دي تي. متفقين؟ مزيان. دونك ايكال بي عامل تيتا بوان زدت واحد الشقاق اخر، زدت واحد الديريفي اخر، دونك نسميها تيتا دو بوان. شنو هي تيتا دو بوان؟ هي الديريفي ديال تيتا بوان. دونك تيتا دو بوان يو تيتا بلس تيتا بوان. بطبيعه الحال حنا ديجا قلنا في لو كور في لا باز بولار، قلنا بانه الديريفي ديال يو ار بارابور ا تيتا. شنو هو الديريفي ديال يو ار بارابور ا تيتا؟ سي يو تيتا. والديريفي ديال يو تيتا بارابور ا تيتا سي موان يو ار. صافي، سي موان يو ار. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا. غادي نضرب في دي تيتا ونقسم على دي تيتا. دونك دي ديال يو تيتا سور دي تيتا
fois dθ sur dt. نسد لي parenthèses. دونك راني كنحسب l'accélération. Alors نمسحوا هادشي اللي كاين هنا. Donc l'accélération égale b عامل θ de point uθ plus واخا plus θ point. ولكن شنو هي هادي؟ d ديال θ sur dt. هادي θ point. θ point مضروبه في θ point هي θ point au carré. Donc θ point au carré. الديريفي ديال او تيتا بارابور تيتا قلنا بانه الديريفي ديال او تيتا بارابور تيتا كتعطيك موان او ار. دونك كتحيد البلوس هنا وغادي دير موان او ار وصافي. هاني وصلت ليكسبرسيون اللي بغيت. دونك فيكتور اكسيليراسيون نشر نبدا ب او ار هي الاولى. دونك بي في ناقص تيتا كاري. دونك موان بي تيتا بوان كاري او ار بلس بي تيتا دو بوان U θ وهكا كنكون استطعت نخرج l'expression ديال l'accélération du point matériel M فين en utilisant les coordonnées polaires. ما نساوش بان هاد l'accélération شنو هي؟ هي l'accélération ديال le point M mais par rapport le référentiel. دائما انا كنأكد على هاد الجمله ملي كنشونجيو لو ريفيرونسيال الوغ هادشي كله يمكن له يتشونجا صافي. اذا ولا بد فالريفيرونسيال هو لو بيليي ديال الخدمه ديالنا. يعني اي حاجه كندرسوها وهاد لي ريزولطا فتوجور سون بارابور لو ريفيرونسيال ديتود. دابا الان غادي نفترضوا بان لو موفمون ديال لو بوين ام est un mouvement circulaire uniforme. اصلا لو موفمون ديالنا راه سيركولير. دابا نساو عليا من ا ل بي. هاد لو موفمون غير تينساوها دابا رانا خدامين مع هنايا سيركولير. غادي نفترضوا بان لو موفمون راها سيركولير. ديجا راها سيركولير ما كاينش مشكل. اي يونيفورم. شنو هي المعنى ديال يونيفورم؟ سا فو دير لا فيتيس ديال لو بوين ام كي دايره اون كونستونت. هذه المعنى ديال يونيفورم. الوغ ملي كتكون عندنا ان موفمون سيركولير يونيفورم بحال هكا كتكون عندنا على شكل سيركل ولكن لا فيتيس اي كونستونت. هنا عندنا واحد الروبير مثلا او اكس او ايغريك. هذا الروبير بطبيعه الحال ليي لو ريفيرونسيال ديتود. فملي كتكون عندك ان موفمون سيركولير يونيفورم فإلا خديت واحد لو بوين ام هنايا بطبيعه الحال هاد لونغل هادي هي داك تيتا. لحقاش لي كوردوني بولير شنو هما ار و تيتا. فين هي ار؟ ار هي هادي هي او ام. هادي هي ار. هادي فوقاش ملي كتكون عندك موفمون سيركولير فكتكون ار هي هاد او ام هي ار وتيتا هي لونغل ما بين او اكس وما بين او ام. مزيان. ف كاينه تيتا وكاين الديريفي ديال تيتا يعني تيتا بوين اللي هي دي تيتا سور دي تي. ملي كتكون عندك موفمون سيركولير يونيفورم الوغ كتكون تيتا بوين اون كونستانت. شكون هي تيتا بوين؟ سي لا فيتيس انغولار. لا فيتيس السرعه الزاويه بالعربيه. لا فيتيس انغولار. دونك لا فيتيس انغولار كتكون اون كونستونت. علاش؟ لان كاينه واحد لا غولاسيون ما بين في وما بين لا فيتيس انغولار اللي هي تيتا بوين. شنو هي كتساوي في؟ انا كنهضر في الحاله ديال لو موفمون سيركولير. كتكون لا فيتيس كتساوي ار اللي هو لو غايون يعني الشعاع ديال الدائره تيتا بوين. شكون هي تيتا بوين؟ سي لا فيتيس انغولار في لا فيتيس ديال لو بوين ام. الوغ الا كانت عندك لو موفمون يونيفورم. شنو هي يونيفورم؟ سا فو دير في ايت اون كونستونت. بطبيعه الحال اللي كتفي ثابته كاينه تكون دايره تيتا بوين حتى هي حتكون ثابته لحقاش تيتا بوين هي في سور ار. في كونستونت و ار هو شعاع ديال الدائره دونك حتى هو كونستونت. دونك كونستونت سور كونستونت كتعطينا كونستونت. الوغ الا كانت عندنا موفمون سيركولير يونيفورم الوغ كتكون لا فيتيس انغولار اللي هي تيتا بوين اون كونستونت. والا كانت تيتا بوين اون كونستونت كاين ما يسمى l'accélération angulaire كاين لا فيتيس انغولار وكاين l'accélération angulaire اللي هي تيتا دو بوين. تيتا دو بوين كتسمى l'accélération angulaire. شحال كتساوي؟ الا كانت تيتا بوين كونستون شنو هي تيتا دو بوين؟ تيتا بوين هي الديريفي ديال تيتا بوين. هي الديريفي ديال تيتا بوين بارابور لو طون. الا شقينا تيتا بوين كتعطينا تيتا دو بوين. كي دايره تيتا بوين؟ تيتا بوين اون كونستونت دونك الديريفي ديالها شحال؟ ايكال زيرو. الان لا كيسيون ديالي الاولى سي كالكولي لو موديول دو لاكسيليراسيون. في هذه الحاله هذه
غادي نفترضوا حنا جميعا بان لو موفمون ديال لو بوين ام est un mouvement circulaire uniforme والمطلوب مني هو نحدد لو موديول ديال ا يعني منظم المتجهه ا ديجا حسبنا ا حسبنا شحال لقيناها لاكسيليراسيون لقيناها كتساوي موان بي تيتا بوين او كاري يو ار ياك بلس بي تيتا دو بوين يو تيتا. الان شنو المطلوب مني؟ المطلوب مني هو نحسب لو موديول. بطبيعه الحال شكون هو الموديول راه كيساوي غاسين ديال هاد لي كوردوني هادو. شنو عندك موان بي تيتا بوين كاري، دونك غتكتب موان بي تيتا بوين كاري او كاري بلس شنو عندك هنا بي تيتا دو بوين، دونك بلس بي تيتا دو بوين لو تو او كاري. كدير لي كوردوني بحال هذا او كاري زائد هذا او كاري صافي مزيان. غير دابا كي دايره لو موفمون ديالنا، لو موفمون سيركولير يونيفورم. Puisque le mouvement circulaire uniforme, qui dit la θ point est une constante. Alors, comme le mouvement MVT, qui dit là, est circulaire uniforme, alors, θ point, qui dit là, θ point, c'est une constante. Sur la vitesse angulaire est une constante. Il est quand θ point constante, donc θ2 point égale à 0. θ2 point هي الديريفي ديال θ point constante, donc الديريفي ديالها 0. Alors θ2 point 0 يعني هادشي مشى. Donc شحال كتساوي l'accélération؟ كتساوي موان بي θ point au carré UR. مزيان. نقدروا نزيدوا شي تبسيط. ديجا كنا مونطرينا بانه لا فيتيس انغولار تيتا بوين، هيا نكتبها غير هنا. مونطرينا في الاسئله الاولى، مونطرينا بان تيتا بوين شنو كتساوي؟ مونطريناها كتساوي في الاسئله الاولى كتساوي نتفكر في 0 بي سور ار كاري. هكا كنا مونطريناها في 0 فوا بي سور ار كاري. مزيان. الوغ هذه هي تيتا بوين. الوغ كتساوي في 0 فوا بي سور ا كاري. ديجا لا فيتيس ما تشونجاتش. شوفوا معايا مزيان لا فيتيس، شوف معايا مزيان من ا حتى ل بي. كي كنديرها لا فيتيس ديجا قلنا بان لا فيتيس من ا ل بي كانت كونستونت وكانت كتساوي بالضبط في 0 حيت لا فيتيس من ا حتى ل بي كانت كتساوي في 0. مزيان. منين وصلت بي ودارت واحد لو موفمون سيركولير، واش لا فيتيس تشونجات؟ ما تشونجات، لان حنا شنو كنهضروا على لو موفمون سيركولير يونيفورم. بمعنى ملي كانت لا فيتيس لو بوين بي هي في 0 دونك حتى ملي بقات كدور بقات عندها نفس لا فيتيس اللي هي في 0، دونك في 0 ما تبدلاتش. دونك شحال غتساوي تيتا بوين في هذه الحاله؟ في هذه الحاله هذه غادي تكون تيتا بوين شنو كتساوي؟ كتساوي في 0 فوا بي سور كوا ار. شكون هو ار؟ اللي كنهضر على لي كوردوني بولار، كاينه ار وكاينه تيتا. شكون هي ار بالنسبه لي؟ بالنسبه لي دابا ار هي بي. دابا نسى عليا من هنا هي او ام. اصلا ار هي او ام في لي كوردوني بولار. نعاود في لي كوردوني بولار ار هي او ام. دابا شكون هي او ام؟ دابا حنا خدامين غير هنايا في لو موفمون سيركولير. او ام هي لو غايون سا فو دير بي. دونك بالنسبه لي انا ار هي بي، دونك سور بي او كاري غتمشي واحد بي مع بي، دونك غتبقى في 0 سور بي. هي هذه اللي قبيله اللي كتبناها. شنو كتبنا في الموفمون سيركولير يونيفورم كتكون عندنا في كتساوي ار تيتا بوين في كونستونت حتى تيتا بوين كونستونت. يعني شنو هي تيتا بوين؟ هي في سور ار. وشكون هو لو غايون؟ هو بي، دونك في سور بي. واصلا قلنا في هي في 0 ما تشونجا، دونك في 0 سور بي. ها هي باش تبان لكم يعني نفس الريزولتا. مزيان. دونك في 0 سور بي. دابا غادي تعوضوا. دونك لاكسيليراسيون ا كتساوي موان بي فوا تيتا بوين او كاري، يعني فهادشي او كاري، دونك فوا في 0 او كاري سور بي او كاري يو ار. مزيان. دونك نمسحو هادشي اللي فوق. الا مسحنا شنو غتعطينا لاكسيليراسيون ا؟ غتمشي واحد بي مع بي، دونك غتبقى موان في 0 او كاري سور بي يو ار. ودابا تحسب لو موديول عادي. دونك ا ايغال اشنو كتساوي؟ الغاسين غير ديال هذا ديال موان في 0 او كاري سور بي لو تو كاري. الموان غتمشي مع الكاري، دونك شنو غتبقى لك؟ غتبقى لك راسين
V0 carré sur B le tout carré. بمعنى شنو كتساوي؟ كتساوي A كتساوي لا فالور ابسولي ديال اش؟ ديال V0 carré sur B. صافي اتفقنا. ديجا B بوزيتيف، B هو الشعاع يعني بوزيتيف، و V0 carré بوزيتيف، دونك ما تغير والو. Donc V0 carré sur B. Et voilà le module de l'accélération du point M le cas d'un mouvement circulaire uniforme toujours par rapport au référentiel d'étude. الآن عاوتاني طلبوا مني من جديد باش نكالكولي le moment cinétique ديال le point M par rapport à O. في هذه الحالة ديال le mouvement circulaire. Alors شنو كتساوي؟ كتساوي OM vecteur M la vitesse ديال لو بوان ان بارابور لو ريفيرونسيال. الوغ بالنسبه لي شكون هي او ام دابا في هذه الحاله؟ بالنسبه لي او ام هي ار يو ار. بالنسبه لي شكون هي ار؟ ار هي بي، دونك بي يو ار فيكت ام لا فيتيس. ديجا مونطرينا بان لا فيتيس شحال لقيناها كتساوي؟ ديجا في الاول كنهضر على لو موفمون سيركولير يونيفورم، لقينا بان لا فيتيس كتساوي ار ياك هي بي ياك بي تيتا بوان يو تيتا. عاد مونطريناها في الاول، الا جات الاسئله الاولى مونطرينا بان لا فيتيس كتساوي بي تيتا بوان يو تيتا في هذه الحاله ديال لو موفمون سيركولير. دونك شنو كتساوي؟ ام بي مضروبه فوا بي، دونك بي كاري تيتا بوان. شنو بقات لنا؟ بقات لنا يو ار فيكت يو تيتا. بطبيعه الحال يو ار ها هي يو ار، ها يو تيتا. الا درتو بحال هكا يدكم هكا دوروا هكا عند يو ار لعند يو تيتا، شوف شنو غتعطيك؟ غتعطيك 7 الفوق، يعني يو ار فيكت يو تيتا غتعطيك هذه المتجهه اللي طالعه الفوق، غتعطيك واحد المتجهه هي هذه اصلا هي يو زد، هذه يو زد حتى هذه يو زد، صافي بحال دونك غادي تكون هي يو زد، غادي تكون هي يو زد. دونك كتساوي ام بي كاري تيتا بوان يو زد. شكون هي تيتا بوان؟ دابا خدامين في لو موفمون سيركولير يونيفورم، عاد خرجناها دابا، خرجنا باللي تيتا بوان شنو كتساوي تيتا بوان؟ خرجنا باللي كتساوي في 0 سور بي، غتعوضها وصافي. دونك ام بي كاري فوا في 0 سور بي يو زد، غتمشي واحد بي مع بي، دونك غتبقى ام بي في 0 يو زد. الا لاحظتوا معايا مزيان نفس النتيجه السابقه ديال لو مومون سينيتيك. منين كنا حسبنا في البارتي الاولى حسبنا لو مومون سينيتيك ديال لو بوان ان بارابور ا او، ولكن منين كنا خدامين من ا ل بي لقينا هكا ان بي في 0 يو زد. ودابا منين درنا واحد لو موفمون سيركولير لقينا نفس لو مومون سينيتيك، نفس ليكسبرسيون. دابا غنمشيو à notre cas, on va supposer que le mouvement du point matériel M est circulaire, mais pas uniforme maintenant, mais uniformément décéléré. شنو المعنى ديالها؟ كاين موفمون سيركولير يونيفورم هي اللي هضرنا عليها في الحاله الاولى، يعني كتكون سيركولير وكتكون لا فيتيس اي كونستونت. في هذه الحاله هذه قلنا كتكون تيتا بوان اللي هي لا فيتيس اونغولير كتكون كونستونت، وكيكون تيتا دو بوان ايكال زيرو. مزيان. دابا شنو هي موفمون سيركولير يونيفورممون فاريي؟ كتكون عندك ان موفمون سيركولير هكا سيركولير ديال لو بوان ام، ما كاينش مشكل. غير في هاد اللوكا هادي الا اختارينا هادي لو بوان ام بطبيعه الحال فين هما لي كوردوني بولير، هذه هي اخ وثيتا هي هاد الاخر، هادو هما لي كوردوني بولير في هذه الحاله. بطبيعه الحال هذه هي يو ار وهذه هي يو تيتا. يو تيتا كتكون ماشيه في لو سونس كروس، لحقاش الا درنا هكا تيتا كتكبر، دونك يو تيتا غتشوف فوق يو ار كتمشي هكا. مزيان. الوغ في هذه الحاله الا كانت عندك موفمون سيركولير اصلا راها سيركولير يونيفورميمون فاريي، يعني متغيره بانتظام. شنو المعنى ديال يونيفورمون فاريي؟ ملي كنقولوا يونيفورمون فاريي ça veut dire تيتا دو بوان في هذه الحاله هذه كتكون كونستونت ماشي زيرو. الوغ الا كانت تيتا دو بوان ايت اون كونستونت ياك ولو موفمون كي دايره اصلا سيركولير، شوف معايا مزيان، لو موفمون اي سيركولير وتيتا دو بوان ايكالا كونستونت، ففي هذه الحاله هذه كنقولوا بانه لو موفمون ديال لو بوان ام اي سيركولير يونيفورميمون فاريي. صافي فاريي. علاش كتبين هنايا ديسيليري؟ باسكو تيتا دو بوان غتكون نيجاتيف. الا كانت نيجاتيف هاد لا كونستونت هادي الا كانت نيجاتيف دونك كتكون ديسيليري. شنو هي ديسيليري؟ بحال اللي غاديه وكتنقص لاكسيليراسيون ديالها، لاكسيليراسيون غاديه وكتنقص. دونك فوالا هذا هو هاد لوكا. الوغ دابا قالوا لنا مونطري في هاد الحاله هادي
بانه الديريفي ديال θ sur dt ça veut dire هي θ point اللي هي la vitesse angulaire كتساوي k fois t avec k constante plus v0 sur b. كيفاش نمونطري انا هادي؟ شوف خصك تكون ذكي. كيفاش تمونطري هادي؟ هانتوما زيدوها ديريفي اخر. شكون هي هادي؟ هادي هي θ بوان. الا زدناها ديريفي اخر شنو غتعطينا؟ θ دو بوان. شنو هي θ دو بوان؟ هي الديريفي ديال هادي. يعني حتى هذا دير له الديريفي. شنو هو الديريفي ديال هذا؟ باش نعاود نكتبها. شنو هي θ دو بوان؟ هي الديريفي ديال θ بوان. غير باش نفهموها. شكون هي θ بوان؟ θ بوان هي هادشي كامل. يعني هي الديريفي بارابور لو طون ديالاش؟ ديال كا بلس في 0 سور بي. فدونك θ دو بوان ايكال كوا؟ شكون هو الفاريابل؟ الفاريابل هو تي كا كونستونت في 0 كونستونت بي كونستونت. اشنو هو الديريفي ديال كا تي؟ بحال غادي يقول لك 3 اكس. الديريفي ديال 3 اكس هو 3. شنو هو الديريفي ديال كا تي؟ هو كا. الديريفي ديال في 0 سور بي. في 0 كونستونت و بي كونستونت. دونك الديريفي ديالها هو 0. الوغ θ دو بوان كتساوي كا. افيك كا شنو هي؟ ايت اون كونستونت. دونك شنو غادي نديرو؟ حنا شنو قالوا لنا في ليكزيرسيس دابا ولا في هاد لوكا؟ قالوا لنا بان لو موفمون سيركولير uniformément décéléré. بما انها uniformément décéléré ça veut dire بانه θ دو بوان est une constante. هادشي اللي قلنا. ومن θ دو بوان غادي نحاول نخرج θ بوان. دونك شوف معايا مزيان. قلنا ولا نديرو comme le mouvement كي دايره est circulaire uniformément décéléré. alors شنو كيعني هذا؟ كتعني بانه θ دو بوان ايكال اون كونستونت. انا غنسميها ك. ماشي. دابا انا ما سولونيش على θ دو بوان، سولوني على θ بوان. شوف عندك θ بوان الا درت لها الديريفي غادي تلقى θ دو بوان. دير لها الديريفي. ديريفاسيون. دونك الديريفي ديال θ بوان هي θ دو بوان. دابا راه العكس. الا كنت كتعرف θ دو بوان يمكن لك تعرف θ بوان. من هنا شنو كنديرو؟ كنديرو بريميتيف. يعني بطريقه اخرى θ دو بوان هي الديريفي ديال θ بوان بارابور لو طون. و θ بوان سي لا بريميتيف ديال θ دو بوان. دونك شنو غنديرو؟ غادي نديرو البريميتيف ديال θ دو بوان. شكون هي θ دو بوان؟ هي ك. دونك غادي نكتبو par intégration. يعني غنديرو البريميتيف par intégration on a θ بوان اللي هي دي θ sur دي تي. ياك θ بوان هي دي θ sur دي تي. شنو هي؟ θ بوان هي البريميتيف ديال θ دو بوان. شكون هي θ دو بوان؟ هي ك. اشنو هي؟ قريتو ديجا في المات في لي بريميتيف. اشنو هي مثلا بريميتيف ديال 2؟ هي 2 x بلس كونستونت. بريميتيف ديال موان 3 موان 3 x بلس كونستونت. الوغ شنو هي البريميتيف ديال ك؟ سي 4 تي ماشي ك اكس لحقاش الفاريابل هو تي. سي 4 تي بلس كونستونت. دونك بريميتيف ديال ك سي ك فوا تي. ها هي بانت ك فوا تي بلس كونستونت. هاد الكونستونت خصها تكون هي في 0 sur b. الوغ كومون تروفي لا فالور دو سي؟ ساهله. ملي كتبغي تلقى لا فالور ديال سي هذا خصو يطير. هذا خصو يطير. باش يطير شنو خصها طير؟ تي خصها تعطيها زيرو. دونك باش نلقاو السي شنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو θ دو بوان على لانستون تي ايكال زيرو. شحال هي θ بوان في لانستون تي ايكال زيرو؟ دونك هاد تي غنعطيوها زيرو. زيرو فوا ك مشات دونك بقات سي. الوغ شكون هي السي؟ سي هي لا فيتيس θ بوان هي لا فيتيس اونغولار. فين؟ à l'instant 0 يعني la vitesse angulaire initiale. Donc égale à quoi؟ اصلا حنا شنو كنعرفوا على θ بوان؟ θ بوان سي في سور ار لان لو موفمون ديالنا سيركولار. ملي كتكون الموفمون سيركولار كتكون θ بوان هي في سور ار. دابا انا شنو بغيت؟ بغيت θ بوان à l'instant t égale à 0. دونك شنو كتساوي؟ هي لا فيتيس à l'instant t égale à 0 sur r. شحال هو لو غايون؟ لو غايون هو بي. دونك بلاص ار غتكتب بي. دونك هي في à l'instant 0 sur b. شحال كانت في لانستون 0؟ في لانستون 0 فين كانت لو بوان ان؟ كانت في لو بوان بي. شحال كانت لا فيتيس ديالها؟ هي في 0. علاش؟ لان من نقطه ا حتى لو بوان بي فلا فيتيس ديال لو بوان ام كانت كونستونت. كانت هي في 0 في 0 في 0 يعني ملي وصلت لبي كانت عندها في 0. الوغ في لانستون 0 كانت لو بوان ان في بي. دونك شحال كانت لا فيتيس ديالها؟ هي في 0. دونك لو ريزولتا غتعطينا في 0 sur B. Et voilà, maintenant, on va remplacer
داك الكونستونت ce qui fait بانه θ بوان اللي هي دي θ sur دي t égale à 4t plus كونستونت شنو هي كونستونت هي v0 sur b. غير ملاحظه دابا ماشي بحال اللوكال الاول كان عندك موفمون سيركولير يونيفورم. ملي كنقولوا موفمون سيركولير يونيفورم ça veut dire كتكون لا فيتيس كونستونت وحتى لا فيتيس اونغولير كتكون كونستونت، يعني تيتا بوان كتكون كونستونت صافي. ولكن دابا ما عندناش موفمون يونيفورم، عندنا سيركولير ولكن ماشي يونيفورم وانما يونيفورميمون فاريي. ملي كتكون عندك سيركولير يونيفورمون فاريي كتكون تيتا دو بوان كتكون كونستونت، ولكن تيتا بوان ماشي كونستونت. شوف معايا مزيان، انا نمسح هادشي غير باش نفهمك. حنا عندنا موفمون سيركولير يونيفورمون فاريي. قلنا ملي كتكون يونيفورمون فاريي كتكون تيتا دو بوان ايت اون كونستونت، سميها شي سميه، هاد الكونستونت سميها هي ك. دونك شحال هي تيتا بوان؟ تيتا بوان هي البريميتيف ديال هادي، البريميتيف ديال ك هي ك تي بلس واحد الكونستونت. دونك كاين تي، شوف هنايا كاين تي والتي فاريابل، مادام التي فاريابل حتى تيتا بوان كي دايره فاريابل. العكس ديال لو موفمون سيركولير يونيفورم كتكون تيتا بوان كونستونت. متفقين؟ دونك هاد المره فاريابل. الان لا كيسيون الثانيه دائما قالوا لنا كالكولي تي روتاسيون. شنو هي تي روتاسيون؟ هي المده الزمنيه اللي دارتها لو بوان ان باش دير دوره ان تور كومبلي. حنا شنو افترضنا بانه هاد لو بوان بي عفوا لو بوان ام كانت هنا. شنو درت ان تور كومبلي. منين عاودت وصلت لبي شنو وقع لها؟ سي موبيليز، يعني تفيكسات، توقفات، ضربات دوره وقفات. ماشي عاودت ضربات دوره ثانيه ولا مشات شي بلاصه اخرى، لا، ضربات دوره. علاش؟ لان لو موفمون كيدير ديسيليغي غاديه وكتنقص لاكسيليراسيون اونغولار، عفوا غاديه وكتنقص لا فيتيس اونغولار. دونك شنو خصنا نحسبوا؟ دونك شنو المعنى ديالها؟ دابا الان طلبوا مني من بعد كالكولي تي روتاسيون. شنو هو تي روتاسيون؟ هي لا دوغي ديال لو بوان ام بور فير ان تور كومبلي. شحال هي المده اللي دارتها باش دير دوره كامله؟ حنا غادي نفترضوا، قالوا لنا بان في ليكزيرسيس قالوا لنا اون فوا لو بوان ام دارت واحد لو تور كومبلي وعاودات وصلت للبي من جديد توقفات. شوف معايا مزيان، بدات من بي الانستون زيرو، في الانستون زيرو كانت في بي ودارت دوره كامله ورجعت للبي. ملي رجعت للبي لو بوان ام سي موبيليز، يعني توقفات صافي، توقفات في برا. دابا الان شحال هي المده اللي دارتها باش دير دوره كامله؟ شحال دارت ديال الوقت دوره كامله؟ دونك هادشي اللي كنقلبوا عليه تي روتاسيون. الوغ مني غنجيب انا تي روتاسيون؟ ديجا مونطريت انا في السؤال هذا اللي داز، مونطرينا بانه تيتا بوان اللي هي دي تيتا سور دي تي ايغال ا 4 تي بلس في 0 سور بي. فقط كملاحظه بغينا نخرجوا ليكسبرسيون ديال تي روتاسيون. ليكسبرسيون ما قالناش نحسبوها وانما فقط ليكسبرسيون ديال تي روتاسيون. الان كيفاش غنديروا باش نلقاو تي روتاسيون ديال دوره كامله؟ شوف لو بوان ماتيريال ام ملي غادي دير دوره كامله شحال هي لونغل تيتا؟ الزاويه كامله ملي غادي تدور غادي تكون تيتا هي دو بي. شنو هي دو بي؟ هي الزاويه بحال دابا بدات من هنا نقولوا تيتا هنا زيرو، دار دوره كامله. دار الدوره كامله شحال هي هاد الزاويه هادي؟ دو بي. الوغ تيتا بور فير ان تور كومبلي شحال هي تيتا؟ سي دو بي. تيتا منين غنجيب انا تيتا؟ انا باغي تي روتاسيون. انت عندك تيتا بوان، يمكن لك ترجع مارشارين عن تيتا. شوف معايا مزيان، كاين ثلاثه، كاينه تيتا، كاينه تيتا بوان، كاينه تيتا دو بوان. بحال اللي عندك شي سلم من تيتا لتيتا بوان. شنو كدير؟ ديريفي، يعني الا شديت تيتا درنا لها الديريفي كتعطيني تيتا بوان. تيتا بوان الا درنا لها الديريفي، ندير انا غير حرف دي زعما درنا الديريفي. تيتا بوان الا درنا لها الديريفي كتعطيني تيتا دو بوان. دابا نمشيو مارشارين. تيتا دو بوان الا درنا لها البريميتيف كتعطينا تيتا بوان. الوغ شنو هي تيتا بوان؟ هي البريميتيف ديال تيتا دو بوان. ميم شوز، شكون هي تيتا؟ هي البريميتيف ديال تيتا بوان. الوغ انا مانتونو جو شيرش تيتا. تيتا اون فونكسيون دو تي، تيتا بدلاله الزمن، تيتا بدلاله الزمن. شكون هي تيتا؟ سي لا بريميتيف ديال تيتا بوان. فين هي تيتا بوان؟ ها هي. دونك شنو غادي نكتبو؟ باغ انتيغراسيون، يعني غنديرو البريميتيف par intégration
تيتا دو تي. شنو هي تيتا؟ بريميتيف ديال باغ انتيغراسيون ديال اش دو تيتا بوان. بطبيعه الحال غنديرو تيتا تيتا دو تي هي البريميتيف ديال هادشي. يلاه شنو هي البريميتيف ديال كاتي؟ اللي غادي نقول لك في المات شنو هي البريميتيف ديال اكس؟ هي اكس كاري سور 2. شنو هي البريميتيف ديال تي؟ تي كاري سور 2. وكا سي اون كونستانت دونك كتبقى. دونك شنو هي البريميتيف ديال كاتي؟ سي ان دومي كاتي كاري. ان دومي كاتي كاري بلس في 0 سور بي سي اون كونستانت. شنو هي البريميتيف مثلا ديال 3؟ هي 3 اكس. شنو هي البريميتيف مثلا ديال في 0 سور بي؟ دونك سي في 0 سور بي اكس. غير ما عندناش اكس، الفاريابل هو تي بلس كونستانت سميها سي ولا سي بريم ولا. كيفاش كنلقاو الكونستانت؟ خصك تخلص من هاد لي تيرم. باش تلقى السي خصك تخلص من هاد لي تيرم. باش تخلص من هاد لي تيرم خصك تي زي 0. دونك تيتا ان انستون تي ايكال 0. دونك غتمشي هادي 0 0 غتبقى هي السي. غادي نفترضوا بانه اصلا في اللحظه 0 فين كانت لو بوان ام؟ كانت هنا في بي. وحنا غنفترضوا بان ملي كانت في البوان بي هكا كانت في لو بوان بي، غنفترضوا بان هنايا التيتا شحال كانت؟ 0. عاد غادي تضرب الدوره كامله وتعطينا دو بي صافي. اذا افترضنا بانه في لو بوان بي كانت عندي تيتا ان انستون 0 ايكال 0، سكيفي بانه السي كتساوي زي 0. الوغ تيتا دو تي ايكال ان دومي 4 تي كاري بلس في 0 بي سور بي. دابا الان غادي نشوفوا فاش غادي يحتاج لهذا الشيء. انا باغي تي روتاسيون هي المده باش ندير دوره كامله. دونك غادي نعوض تي تي روتاسيون. شنو غترجع ليكواسيون؟ ان دومي 4 تي كاري روتاسيون بلس في 0 سور بي تي روتاسيون ايكال مني ضربات الدوره كامله شحال كانت تيتا كتساوي؟ مني ضربات الدوره كامله تيتا شحال كتساوي؟ هي دو بي. غادي نعوض تيتا بدو بي لحقاش الدوره كامله دارت شحال هي داك تيتا ايكال دو بي. دابا حنا كنقلبوا على ليكسبرسيون ديال تي روتاسيون. فين بقى لي البروبليم؟ بقى لي البروبليم بعدا في هاد كا، في هاد لا كونستونت شحال كتساوي؟ شنو هي ليكسبرسيون ديالها؟ ملي غادي نجيب انا كا ديجا عندي في لوطخ ايكواسيون كا. ولكن شنو قالوا لي واحد الملاحظه؟ قالوا لي منين ضربات الدوره كامله ورجعت للبي شنو وقع لو بوان بي؟ شنو وقع لو بوان ام؟ سي موبيليز وقفات في النقطه بي. وملي كنقول وقفات في النقطه بي بما تيتا بوان شحال كتساوي؟ سي 0. الوغ من بعد يعني نديرو ابخي ان تور كومبلي، يعني بعد ما درت الدوره كامله كومبلي اون تيتا بوان ايكال 0. علاش؟ لان توقفات صافي توقفات. ما يعني السرعه شحال هي لا فيتيس ديالها؟ غترجع لا فيتيس ديالها 0. ولا كانت في 0 شحال غتكون تيتا بوان؟ 0. علاش؟ لان في هي ار تيتا بوان. في كتساوي الشعاع مضروبه في تيتا بوان، يعني وبالنسبه لنا حنا الشعاع هو بي. سافو دير في كتساوي بي فوا تيتا بوان بويسكو بانها وقفات. سافو دير في ايكال 0. ولا كانت انا كنعاود نكتبها لك في كتساوي بي في تيتا بوان. منين ضربات الدوره كامله شنو وقع؟ وقفات، يعني لا فيتي شحال؟ 0. دونك شحال هي تيتا بوان؟ حتى هي غتكون 0. هادشي علاش. دونك تيتا بوان ايكال ا 0. الوغ الا كان تيتا بوان 0 شنو غترجع؟ دونك غتعني بانه كطي دابا ضربات دوره. ملي كنقول ضربات الدوره كامله هاد الطي باش خصك تعوضو طي روتاسيون، يعني بعد دوره كامله بلس في 0 سور بي ايكال 0 وتخرج كا. دونك شنو كتساوي؟ هذا بي كتساوي موان في 0 سور بي والطي روتاسيون غتجي حتى هي الماء. حنا خرجنا كا. دابا فين غادي يرجع؟ غادي يرجع لهنا لهاد ليكسبرسيون وغادي نعوضو كا بموان في 0 سور بي طي روتاسيون. صح هادشي اللي كاين هنا. الوغ غترجع لك 1 على 2 كا عفوا كنحيدها. غادي نعوض كا باش كا غادي نعوضها بهادشي. دونك هنا غترجع واحد الموان. شنو غترجع؟ في 0 سور بي طي روتاسيون. مزيان مضروبه فاش؟ في طي روتاسيون او كاري. طي روتاسيون او كاري بلس هادي في 0 في 0 سور بي طي روتاسيون ايكال 2 بي. غادي نجبد طي روتاسيون هادشي اللي كاين. دونك غتمشي واحد طي روتاسيون مع طي روتاسيون. دونك غتبقى موان في 0 sur 2b. وهنا غتبقى تي روتاسيون بلس في 0 sur b تي روتاسيون ايكال 2 بي. بطبيعه الحال يمكن لك توحد المقامات. هنا عندك جوج بي حتى هنا نضرب في جوج دونك حتى هنا جوج. الى عملنا بالتي روتاسيون شنو غتبقى؟ جوج في 0 على جوج بي ناقص في 0 على جوج بي. دونك عندهم نفس المقام. جوج في 0 نقص منها في 0 هي في 0 sur 2 بي 2 بي عفوا تي روتاسيون ايكال 2 بي.
دونك تي روتاسيون اللي كنقلب هي المده باش دار الدوره كامله كتساوي 2 بي في المقلوب ديال هذا. دونك فوا 2 بي sur في 0 سكيفي بانه تي روتاسيون 2 fois 2 2 c'est 4 p b sur v0 et voilà l'expression ديال t rotation اللي هي المده باش دار الدوره كامله. نمشيو دابا لاخر كيسيون في هذا ليكزرسيس الطويل والشاق. المهم نشوفوا السؤال الاخير. toujours خدامين في le mouvement circulaire uniformément décéléré. Alors, exprimer le moment des forces subies par M durant sa rotation. Le moment d'une force. بطبيعة الحال حنا في هذا الموديول هذا كتهضروا فقط ميكانيك دو بوان ماتيريال، كنهتموا فقط بان بوان ماتيريال، ما كنهتموش بواحد لو سوليد اللي هو كبير اللي عنده لي ديمونسيون كبارين، كنهضروا فقط على لي بوان ماتيريال. ف الا كانت عندك واحد لو بوان ماتيريال هي هذه ام، ياك عندها واحد بتيت ماس ام وخاضعه لدي فورس اكستيريور مثلا اف 1 اف 2 اف 3، المهم لي فورس، المهم انا نسمي واحد لا فورس سميها اف، وعندي واحد لو بوان او فيكس في لو ريفيرونسيال، ديما كندرسوا الحركه ديال ام بالنسبه لو ريفيرونسيال، اي او ان بوان فيكس في لو ريفيرونسيال. فشنو هو لو مومون ديال لا فورس اف بارابور سو بوان فيكس اللي هو او؟ دونك لو مومون ام ولا كيتسمى لو مومون ديال لا فورس اف بارابور لو بوان او. Le moment de la force F par rapport au point M. شنو كيساوي؟ يساوي OM فيكت ايش؟ لا فورس F. صافي هذا هو لو مومون. دابا انا بغيت شنو نحسب في هذا ليكزارسيس؟ بغينا نحسبوا لو مومون ديال لي فورس سوبي. انا لو بوان ماتيريال شنو هما لي فورس اللي كتخضع ليهم؟ انا ما قريتش التمرين شنو هما لي فورس اللي خاضع ليهم لو بوان ام، انا اللي عارف بان دارت واحد لو موفمون سيركولير. الوغ انا شنو غادي نسمي؟ غادي نسمي في هذا ليكزارسيس غادي نسمي بان غران اف اي لا résultante des forces subies par M. فهمتوا الفكره؟ يعني مثلا داك لو بوان ام ماتيريال نقولوا خاضعه لواحد لا فورس اف 1 اف 2 نقولوا خاضعه لواحد لا فورس اف 3. انا شكون هي اف؟ هي لا ريزولتونت ديالهم. شنو هي المعنى ديال ريزولتونت؟ اف سا فو هي اف 1 بلس اف 2 بلس اف 3. صافي؟ اذا اف سي لا ريزولتونت دي فورس سوبي بار لو بوان ماتيريال ام. كيفاش غادي نخرج انا لو مومون ديال هاد لا فورس هادي اللي هي لا ريزولتونت؟ عندنا سكون ابل théorème du moment cinétique. Enfin, d'après le théorème du moment cinétique, شنو كتقول هاد التيوريم؟ شنو عندنا؟ لو مومون اللي كنقلب عليه انا، لو مومون دو لا فورس اف par rapport لو بوان او، اللي شنو هي المقصود بها؟ لو مومون دو لا ريزولتون دي فورس ام par rapport لو بوان او، هذه اف هي لا ريزولتون، شنو كتساوي؟ سي ديريفي par rapport لو طون ديال اش؟ ديال لو مومون سينيتيك ديال لو بوان ام par rapport ا او. هذه هي التيوريم، شوف معايا مزيان. ديريفي ديال لو مومون سينيتيك ديال لو بوان ام par rapport ا او par rapport لو طون، ديريفي par rapport لو طون شنو كيساوي؟ سي لو مومون ديال لي فورس اكستيريور par rapport ا او. سي لا سوم، هو نورمالمون في القاعده عندكم سيغما هنايا، سيغما c'est la somme ديال les moments ديال les forces extérieures qui subies par le point 1 par rapport à O. ولكن انا شنو درت؟ داك les forces extérieures جمعتهم كاملين في une seule force سميتها F. Donc le moment de la force F اللي هي la résultante par rapport à O c'est هو dérivé par rapport le temps ديال le moment cinétique ديال le point 1 par rapport à O. Donc شنو خصني ندير انا؟ خصني نحسب هذا لو مومون وندير له الديريفي باش نلقى هذه، هادشي اللي كاين. دونك كنحسبوه دابا. شنو هو ال لو مومون سينيتيك ديال لو بوان ام بارابور لو بوان فيكس او؟ بطبيعه الحال كما كنعرفوا قلنا هو او ام فيكت ام في لا فيتاس في. ديجا قلنا شكون هي لا فيتاس بالنسبه لي او ام؟ شكون هي او ام؟ او ام قلنا هي بي ار فيكت ام شكون هي لا فيتاس؟ كما قلنا في شكون هي في؟ ديجا خرجنا في كنا خرجناها باللي هي ار بوان يو ار ياك بلس ار تيتا بوان يو تيتا، غير تذكير.
بطبيعه الحال اون utilisant لي كوردوني بولار. بالنسبه لي انا ار هي بي، لحقاش لو موفمون سيركولير لو غايون ديالها هو بي. بطبيعه الحال قلنا هي بي بوان يو ار، ديجا راني درتها في الاول، هي عاودتها دابا. ار هي بي، بي تيتا بوان يو تيتا. شحال هي بي؟ بي كونستونت، دونك بي بوان كتساوي زيرو، يعني هادشي طار مشى. شنو بقات؟ بقات في هي بي تيتا بوان يو تيتا. فقط كملاحظه تيتا بوان هاد المره ماشي كونستونت. علاش؟ لان لو موفمون ماشي يونيفورم، ماشي سيركولير يونيفورم، انما لو موفمون سيركولير يونيفورمومون ديسيليري. قلنا ملي كتكون يونيفورمومون فاريي ça veut dire تيتا دو بوان كونستونت، ولكن تيتا بوان ماشي كونستونت. صافي. الوغ النتيجه شكون هي؟ في، دونك هي بي تيتا بوان يو تيتا. شنو غتحسب دابا؟ دونك لو مومون شنو غادي يساوي؟ بي فوا بي، دونك سي بي كاري تيتا بوان. نسيت ما كتبتش واحد ام هنا، ام بقات يو ار فيكت يو تيتا. دونك هي ام بي كاري تيتا بوان يو ار فيكت يو تيتا كما قلنا قبيله هي يو زد. اي فوالا، هذا هو لو مومون بارابور ا تيتا. دابا الان غادي نحسبوا دابا لو مومون دو لا ريزولتونت اف بارابور ا او، اللي هو قلنا الديريفي ديال لو مومون سينيتيك ديال لو بوان ماتيريال ام بارابور ا او بطبيعه الحال بارابور لو طون. دونك هو الديريفي بارابور لو طون. شكون هي ال؟ عاد حسبناها، دونك هي ام بي كاري تيتا بوان يو زد. دابا غدير هاد الديريفي هذا، دونك نحسبوه ونمسحو هادشي اللي كاين الفوق. دونك لو مومون اللي كنقلبوا عليه دو لا فورس لا ريزولتونت بارابور او، دونك عندك ام و بي كاري ثابته غتخرج برا، دونك ام بي كاري. وغادي يبقى لنا في الديريفي شنو غادي يبقى لداخل؟ غتبقى تيتا بوان هاد المره ماشي ثابته يو زد. وغنديرو هاد الديريفي. بطبيعه الحال شنو هو هاد الديريفي هذا؟ فنورمالمون حتى يو زد كتخرج. علاش؟ لان ها انتوما باش نفهموا نورمالمون هي ام بي كاري، غير باش نفهموا كيفاش. شنو غتجيني؟ غتجيني هو الديريفي ديال تيتا بوان سور دي تي يو زد بلس تيتا بوان في الديريفي ديال يو زد سور دي تي. هاد يو زد سيت اون كونستونت، متجهه ثابته. علاش؟ لان يو ار، هاد يو ار فيكت يو زد، يو ار فيكت يو تيتا عفوا، ديما غتعطيك هاد يو زد. يعني واخا النقطه ام كدور، واخا بطبيعه الحال بحد النقطه ام دايره حتى يو ار و اي تيتا كيدوروا، ولكن يو زد ما كدورش، كتبقى هكا يو زد، كتبقى هكا هكا هكا، كتبقى دائما موازيه مع هاد يو زد هادي. يعني هاد يو زد راها ثابته، لحقاش هاد يو زد هادي هي نفس هاد يو زد هادي. وهاد يو زد هادي كي دايره؟ هي واحد الفيكتور كي دايره كونستون، متجهه ثابته. شنو هي متجهه ثابته؟ ما كتغير لا ديريكسيون لا موديول لا حتى حاجه، كتبقى ما كتشونجي لا ديريكسيون ديالها وما كتشونجيش حتى الموديول ديالها، كتبقى فيكس. دونك يو زد هي واحد لو فيكتور كونستون. الوغ بما انها كونستونت، دونك الديريفي ديالها شنو كيساوي؟ كيساوي لو فيكتور نول. دونك الفيكتور نول في تيتا بوان، دونك هادشي مشى هو الفيكتور نول. دونك شنو غتبقى لو مومون؟ غتبقى ان بي كاري. دونك شنو غتبقى؟ غتبقى ان بي كاري. غتبقى هادي تيتا بوان درنا لها الديريفي، تيتا بوان درنا لها الديريفي هي تيتا دو بوان، تيتا دو بوان يو زد. هذا هو لو مومون، دونك كتساوي ان بي كاري. شحال هي تيتا دو بوان؟ هي كا، عقلتو عليها. قلنا في لو موفمون سيركولير يونيفورمون ديسيليري تيتا دو بوان هي كا ثابته. دونك يو زد. Et voilà, nous avons trouvé la réponse. اذا نتمنى تكون هذا التمرين هذا واضح، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. بطبيعه الحال التمرين طويل. ان شاء الله نتلاقاو مع دي فيديو اخرين مع تمارين اخرى ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال. فنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله يا ربي والنجاح.